أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. باء ألف زبر باء باء واو پیش بو باء یا زیر بی باء بو بی تا ألف زبر تا تا واو پیش تو تا یا زیر تی تا تو تی ثا ألف زبر ثا ثا واو پیش ثو ثا یا زیر ثی ثا ثو ثی حا ألف زبر حا حا واو پیش حو حا یا زیر حی حا حو حی خا ألف زبر خا خا واو پیش خو خا یا زیر خی خا خو خی را ألف زبر را را واو پیش رو را یا زیر ری را رو ری